السلام عليكم خوتي المتابعين داخل الوطن وخارج الوطن، كنتمنى تكونوا على خير وبخير نتوما وليداتكم ومعز عليكم. اليوم جيتكم فيديو جديد خوتي المتابعين. انا خارجه سرحان العيجات في الخلا كما كتشوفوا، وبغيت نشارك مع خوتي المتابعين الفيديو. دابا الجوج هادي باش خارج نسرح النعاج مع الجوج. ايوا كما كتشوفوا راني سارحه النعيجات بالحال سخون. الله يرحمنا يا ربي ويعطينا الشفاء. شارك مع خوتي المتابعين الفيديو. اسكت. كما شفتوا خوتي المتابعين، انا شاركت معكم هذا الفيديو جديد سارحه النعيجات ديالي في الخلاق، وكنتمنى اي حاجة ندير تعجب خوتي المتابعين، وكنشكركم وشكرا وبالسلامه على خوتي المتابعين.